الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال ابن ماجه رحمه الله تعالى: فصل: المعربات قسمان، قسم يعرب بالحركات وقسم يعرب بالحروف. فالذي يعرب بالحركات 4 أشياء: الاسم المفرد وجمع التكسير وجمع المؤنث السالم والفعل المضارع الذي لم يتصل بآخره شيء، وكلها ترفع بالضمة وتنصب بالفتحة وتخفض بالكسرة وتجزم بالسكون. وخرج عن ذلك 3 أشياء: جمع المؤنث السالم ينصب بالكسرة، والاسم الذي لا ينصرف يخفض بالكسرة يخفض بالفتحة، والفعل المضارع المرتل الآخر يجزم بحذف آخره. نعم، جيد. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال ابن أجروم رحمه الله تعالى: والذي يعرب بالحروف 4 أنواع: التثنية وجمع المذكر السالم والأسماء 5 والأفعال 5، وهي يفعلان وتفعلان ويفعلون وتفعلون وتفعلين. فأما التثنية فترفع بالألف وتنصب وتخفض بالياء. وأما جمع المذكر السالم فيرفع بالواو وينصب ويخفض بالياء. وأما الأسماء 5 فترفع بالواو وتنصب بالألف. وأما الأسماء 5 أيوة. فترفع بالواو. وأما جمع المذكر لا قلتها في أفعال. وأما الأسماء 5 فترفع بالواو وتنصب بالألف وتخفض بالياء. أما الأفعال 5 فترفع بالنون وتنصب وتجزم بحذفها. سنت. نعم، تفضل اقرأ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، قال الشيخ محمد محي الدين عبد الحميد رحمه الله تعالى في كتابه تحفة السنية في شرح المقدمة الأجرمية، قال: فأما الضمة فتكون علامة للرفع في 4 مواضع: الاسم المفرد وجمع التقصير وجمع المؤنث السالم والفعل المضارع الذي لم يتصل بآخره شيء. وأقول تكون الضمة علامة على رفع الكلمة في 4 مواضع: الموضع الأول الاسم المفرد، الموضع الثاني جمع التقصير، الموضع الثالث جمع المؤنث السالم، الموضع الرابع الفعل المضارع والذي لم يتصل به ألف 2 ولا واو جماعة ولا ياء مخاطبة ولا نون توكيد خفيفة أو ثقيلة ولا نون نسوة. أما الاسم المفرد فالمراد به ها هنا ما ليس مثنى ولا مجموعا ولا ملحقا بهما ولا من الأسماء 5، سواء أكان المراد به مذكرا مثل محمد وعلي وحمزة، أو كان المراد به مؤنثا مثل فاطمة وعائشة وزينب، وسواء أكانت الضمة الظاهرة كما في النحو حضر محمد وسافرت فاطمة، أو كانت مقدرة نحو حضر الفتى والقاضي وأخي، ونحو تزوجت ليلى ونؤمة. فإن محمد وكذا فاطمة مرفوعان علامة رفعهما الضمة الظاهرة، والفتى ومثله ليلى ونؤمة مرفوعات علامة رفعهن ضمة مقدرة على الألف منع من ظهورها التعذر، والقاضي مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الياء منع من ظهورها الثقل،
وأخي مرفوع وعلامة رفعه ضمة مخدرة على ما قبل ياء المتكلم منع من ظهورها حركة المناسبة. وأما جمع التقصير فالمراد به ما دل على أكثر من اثنين أو اثنتين مع تغير في صيغة مفرده. وأنواع التغير الموجودة في جموع التقصير 6. أولا تغير بالشكل ليس غيره نحو أسد وأسد ونمر ونمر، فإن حروف المفرد نمر. حسن الله عليك. نمر ونمر. ونمر ونمر، فإن حروف المفرد والجمع في هذين المثالين متحدة، والاختلاف بين المفرد والجمع إنما هو في شكلها. ثانيا تغير بالنقص ليس غير نحو ثهمة وتهم وتخمة وتخم، فأنت تجد الجمع قد نقص حرفا من هذين المثالين وهو التاء، والباقي الحروف على حالها في المفرد. ثالثا تغير بالزيادة ليس غير نحو سنو وسنوان، وفي مثل قوله تعالى سنوان وغير سنوان. رابعا تغير في شكل مع النقص نحو سرير وسرور وكتاب وكتب وأحمر وحمر وأبيض وبيض. خامسا تغير في شكل مع الزيادة نحو سبب وأسباب وبطل وأبطال وهند وحنود وسبع وسباع وذئب وذئاب والشجاع والشجعان. سادسا تغير في الشكل مع الزيادة والنقص جميعا نحو خريم وكرماء ورغيف ورغفان وكاتب وكتاب وأمير وأمراء. وهذا أنواع كلها تكون هذه أصلا وهذه أنواع كلها الأنواع وهذه الأنواع أحسن الله عليك. وهذه الأنواع كلها تكون كلها أحسن الله عليك شيخ. وهذه الأنواع كلها وهذه الأنواع كلها أحسن عليك شيخ. نعم. وهذه الأنواع كلها تكون مرفوعة. وهذه الأنواع كلها تكون مرفوعة بالضمة سواء كان المراد في لفظ الجمع مذكرا نحو رجال سواء أكان المراد. نعم. سواء أكان المراد من لفظ الجمع مذكرا نحو رجال وكتاب، أو كان المراد منه مؤنثا نحو هنود وزيانب. وسواء أكانت الضمة ظاهرة كما في هذه الأمثلة أو كانت مقدرة أم كانت مقدرة كما في نحو سكارى وجرحى ونحو عذارى وحبالة. تقول قام الرجال والزيانب، وتجدهما مرفوعين بالضمة الظاهرة. وتقول حضر الجرح والعذارى، فيكون كل من الجرح والعذارى مرفوعان بضمة مقدرة على الألف منع من ظهورها التعذر. وأما جمع المؤنث السالم فهو ما دل على أكثر من اثنتين بزيادة ألف وياء في آخره. ألف وتاء هكذا شيء. نعم. في آخره نحو زينبات وفاطمات وحمامات.
تقول جاء زينبات وسافر فاطمات وزينبات وفاطمات مرفوعان علامة رفعهما الضمة الظاهرة ولا تكون ضمة مقدرة في جمع المؤنث السالم إلا عند إضافته لياء المتكلم نحو هذه شجرات وبقرات فإن كانت الألف غير زائدة بأن كانت موجودة في المفرد نحو القاضي والقضاة والداعي والدعاة لم يكن جمع مؤنث السالم لم يكن جمع أين أحسن عليك لم يكن جمع مؤنث سالمة بل هو حينئذ جمع التكسير. وكذلك لو كانت التاء ليست زائدة بأن كانت موجودة في المفرد نحو ميت وأموات وبيت وأبيات وصوت وأصوات كان من جمع التقصير ولم يكن من جمع المؤنث السالم. وأما الفعل المضارع فنحو يضرب ويكتب فكل من هذين الفعلين مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة وكذلك يدعو ويرجو فكل منهما مرفوع وعلامة رفعه علامة رفعه ضمة مقدرة على الواو منع من ظهورها الثقل وكذلك يقضي ويرضي فكل منهما مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الياء منع من ظهورها الثقل وكذلك يرضى ويقوى فكل منهما مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الألف منع من ظهورها التأدر. وقولنا الذي لم يتصل به ألف اثنين أو واو الجماعة أو ياء مخاطبة يخرج ما اتصل به واحد من هذه الأشياء الثلاثة. فما اتصل به ألف اثنين نحو يكتبان وينصران وما اتصل به واو الجماعة نحو يكتبون وينصرون وما اتصل به ياء المخاطبة نحو تكتبين وتنصرين ولا يرفع حينئذ بالضمة لا يرفع بدون سيل الواو لا يرفع أحسن الله عليك لا يرفع أحسن عليك لا يرفع حينئذ بالضمة بل هل عندك نفسه في واو؟ لا شيلوا يا شيخ أنا. لا عندك واو نعم بدون واو شيخ حسن عليك واو. لا يرفع حينئذ بالضمة بل يرفع بثبوت النون والألف أو الواو أو الياء فاعل وسيأتي إيضاح ذلك. وقولنا ولا نون توكيد خفيفة أو ثقيلة يخرج الفعل المضارع الذي اتصلت به إحدى نوعين نحو قوله تعالى ليسجدن ولا يكون من الصاغرين والفعل حينئذ مبني على الفتح. وقولنا ولا نون نسوة يخرج الفعل المضارع الذي اتصلت به نون النسوة نحو قوله سبحانه وتعالى والوالدات يرضعن والفعل حينئذ مبني على السكون. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى فأما الضمة فتكون علامة للرفع في 4 مواضع: الاسم المفرد وجمع التكسير وجمع المؤنث السالم والفعل المضارع الذي لم يتصل بآخره شيء. لما ذكر أنواع الإعراب وأنه 4 رفع ونصب وخفض وجزم وأن للأسماء من ذلك الرفع والنصب
والخفض ولا جزم فيها، وأن للأفعال من ذلك الرفع والنصب والجزم ولا خفض فيها. بدأ في تفصيل الأول وهو الرفع وما هي علامته. وهناك علامة أصلية وعلامة فرعية بديلة. فالأصلية في الرفع هي الضمة. الرفع العلامة الأصلية فيه الضمة، وهذه الضمة تكون علامة للرفع في 4 مواضع: الاسم المفرد، وجمع التكسير، وجمع المؤنث السالم، والفعل المضارع الذي لم يتصل بآخره شيء. فالاسم المفرد إذا جاء مفردا يعني بمعنى أنه ليس مثنى ولا مجموع ولا ملحقا بهما، ولا يكون أيضا من الأسماء الخمسة. ومثاله جاء محمد، فمحمد مفرد ووقع فاعلا فيكون مرفوع بالضمة الظاهرة على آخره، مرفوع لأنه مفرد. ظهرت الضمة هنا لأنه مفرد. سواء كان المفرد هنا مذكر أو مؤنث. جاءت فاطمة، ذهبت عائشة، حضرت زينب، كلها مرفوعة بالضمة الظاهرة على آخره لأنها اسم مفرد. وسواء ظهرت الضمة، سواء كانت الضمة ظاهرة في الأمثلة السابقة، جاء محمد وذهبت فاطمة ونحوها، سواء كانت ظاهرة أو مقدرة، تقدر الضمة، مثل حضر الفتى. هنا الفتى فاعل مرفوع بالضمة ايش؟ المقدرة على آخره، منع من ظهورها تعذر. ومثل جاء القاضي، القاضي هنا اسم مفرد مرفوع بالضمة المقدرة على آخره، منع من ظهورها الثقل. جاء أخي، هنا مرفوع بالضمة المقدرة على آخره، منع من ظهورها اشتغال المحل بالحركة المناسبة، وهي الياء المتكلم يناسبها الكسر، فصارت أخي اللي هي آخر الكلمة مكسورة للمناسبة. وقس على ذلك، هذا الاسم المفرد سواء كان يعني هنا الاسم المفرد ما ليس مثنى ولا مجموعا ولا ملحقا بهما، يعني هذا هو معنى المفرد هنا. أما جمع التكسير وهو الثاني من المرفوع بالضمة، فجمع التكسير وهو الأكثر من الجموع، الأكثر من الجموع جمع التكسير، فالمراد به ما دل على أكثر من 2 أو 2 مع تغير صورة المفرد أو صيغة المفرد، صيغة مفرده. لماذا قلنا 2 أو 2؟ لأن جمع التكسير أيضا يشمل المذكر والمؤنث، فجمع التكسير هو أكثر الجموع، وهو لا بد أن نعرفه بحده وتعريفه، فهو ما دل على أكثر من إيش؟ وقلت لكم احفظوا هذه التعريفات: ما دل على أكثر من 2
من اثنين أو اثنتين مع تغير صورة مفرده. لما تقول رجل ثم تجمعه جمع تكسير فماذا تقول؟ رجال. تغيرت صورة المفرد بالزيادة. هذا التغير بسبب أنه جمع تكسير. أما الجموع جمع المذكر السالم أو جمع المؤنث السالم فهو بزيادة محددة، واو ونون أو يا ونون أو ألف وتاء في المؤنث السالم. انتبهوا، الجموع هنا جمع التكسير هو تغير، هو ما دل على أكثر من اثنين أو اثنتين. وقلنا اثنتين لأن جمع التكسير يشمل المذكر، قد يأتي مذكرا وقد يأتي مؤنثا مع تغير صورة مفرده. وذكر هنا المؤلف الشارح الدين الحميد رحمه الله أنواع التغير الموجود في جمع التكسير، وهذا تفصيل في جمع التكسير، إما التغير بالشكل يعني بالحركات أو بالنقص أو بالزيادة أو بالشكل مع النقص، وهذه كلها يعني تعرف بالنظر، أو تغير في الشكل مع الزيادة أو تغير بالشكل مع الزيادة والنقص كذلك. فذكر هذه التفصيلات في ما يعتري جمع التكسير من التغيرات. إنما هو تغير مفرد يتغير ثم يصبح جمع تكسير. أسد أسد كلمة واحدة ولكن تغيرت ايش؟ الشكل يعني الحركات. أسد أسد، نمر نمر، أو يتغير بالنقص مثل هنا تهمة وتهم ونحو ذلك. وهذا جمع التكسير يرفع بإيش؟ بالضمة الظاهرة على آخره، فتقول جاء الرجال. جاء فعل ماضي والرجال فاعل مرفوع بالضمة الظاهرة على آخره. لماذا كان مرفوع بالضمة الظاهرة؟ لأنه جمع تكسير. تقول عندي كتب. عندي كتب. كتب هنا ايش؟ جمع تكسير مرفوع بالضمة الظاهرة على آخره. فجمع التكسير أحد المرفوعات بالضمة الاسم المفرد وجمع التكسير. وإيش؟ ثالث جمع المؤنث السالم. وتعريفه ما دل على أكثر من اثنتين بزيادة. هذه الزيادة تكون إيش؟ ألف وتاء، يزاد ألف وتاء. مثلا تقول فاطمة فاطمات، طالبة طالبات، فزدت عليها ألف وتاء لتدل على أنها جمع مؤنث سالم. فهذا الجمع جمع المؤنث السالم أيضا مما يرفع بالضمة الظاهرة على آخره. فتقول جاءت الطالبات طالبات، وهكذا. وتكون الضمة في جمع المؤنث السالم مقدرة عند إضافته إلى ياء المتكلم، نحو تقول هذه شجراتي وبقراتي، وهذه أخواتي. أخواتي صحيح؟ لماذا؟ تقصير. جمع تقصير. جمع تكسير ليس جمع مؤنث السالم. أخوات جمع تكسير أو جمع مؤنث. أخت. أخت يا شيخ. أخت وأخوات جمع إيش؟
جمع تكسير. فإن كانت الألف غير زائدة بأن كانت موجودة في المفرد نحو القاضي والقضاة والداعي والدعاة لم يكن جمع مؤنث سالم مثل هذا، بل هو جمع تكسير، مثل أموات، أبيات، أصوات. هذه وإن كانت مختومة بالألف والتاء، لكن هذه الألف والتاء ليست زائدة بل هي من أصل الكلمة، فكان هذا جمع تكسير. الرابع مما يرفع بالضمة، هذه كلها أسماء، 3 أسماء. الرابع مما يرفع بالضمة الفعل المضارع. الفعل المضارع، فالفعل المضارع يرفع بالضمة الظاهرة على آخره إذا لم يسبق بناصب ولا جازم، مثل يكتب محمد الدرس، يكتب محمد الدرس. يكتب هنا ايش؟ فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. فمن المرفوعات بالضمة الفعل المضارع، 3 أسماء، الذي هي الاسم المفرد، جمع التكسير، جمع المؤنث، 1 فعل اللي هو الفعل المضارع إذا لم يسبق بناصب ولا جازم. ويرفع بالضمة الظاهرة على آخره مثل يكتب محمد الدرس، أو المقدرة كما سبق معنا، والتقدير إما أن يكون للتعذر أو للثقل، كما في قولك يقضي ويرضي، أو يرضى ويقوى. يقضي ويرضي هذا منع من ظهورها الثقل، ويرضى ويقوى منع من ظهورها التعذر. وهذا الفعل المضارع لا بد أن يكون، لا بد أن لا يتصل به في آخره ألف 2 أو واو جماعة ويا مخاطبة. وهذا ما هو الذي يتصل بألف 2 أو واو جماعة أو يا مخاطبة؟ هذه تسمى إيش؟ الأفعال. الأفعال الخمسة. الأفعال الخمسة لا تعرب بضمة، وإنما ترفع بإيش؟ بثبات النون. يورب بالحروف. ها؟ يورب بالحروف. بالحروف، نعم. فلا بد أن يكون الفعل المضارع غير متصل به ألف 2 ولا واو جماعة ولا مخاطبة، وهي الأفعال الخمسة التي سمعها المجيد. وهي الأفعال الخمسة أو تسمى الأمثلة الخمسة: يفعلان وتفعلان ويفعلون وتفعلون وتفعلين. وأيضا الفعل المضارع المرفوع بالضمة الظاهرة على آخره هو الذي لا بد أيضا أن لا يتصل به ألف 2 أو واو جماعة ويا مخاطبة ولا أفعال 5، أو كذلك لا يتصل به نون توكيد. نون التوكيد تتصل بالفعل المضارع، مثل يكتبن ويكتبن. إما أن تكون هذه نون التوكيد ثقيلة أو خفيفة، وجاءت ثقيلة وخفيفة في مثل قوله تعالى: لا يسجنن ولا يكون من الصاغرين. الأولى ثقيلة والثانية خفيفة، وكلاهما لما اتصلت نون التوكيد به لم يكن مرفوعا بالضمة الظاهرة على آخره، وإنما يكون مبنيا على الفتحة
الرسم هنا يا شيخ مصحف، إيش؟ الرسم بالتنوين. إيه التنوين، ولكن هي نون خفيفة. خفيفة ثاني. نعم. وكذلك ما لا يتصل به نون نسوة، مثل قول الله تعالى والوالدات يرضعن فعل مضارع، ما إعرابه؟ هل نقول مرفوع بالضمة الظاهرة على آخره؟ أين آخره؟ العين في يرضع. هنا جاءت ساكنة أو لأنه لاتصال نون نسوة به، فإذا اتصلت بنون نسوة بني على السكون. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. ما في وقت هذا التمرين؟ تبغى ناخذ تدريب ولا ما في وقت؟ واضح؟ في أسئلة؟ شيخنا الملحقات وش هي؟ يكون ملحقا باسم المفرد. ايه ايش فيه الاسم المفرد؟ نعم. ويكون ملحقا به. الاسم المفرد ماذا قلنا فيه؟ يرفع بالضمه. ايه ظاهرة على آخره. قلنا الاسم ايش؟ السؤال في سنة القراءة ذكرت أو يكون ملحقا به. ما ادري والله. الاسم المفرد قلنا فيه ايش؟ ولا مجموعة، إنه- هذه مقصودة بهما هنا شيء. إذا لم يكون جمع أو تثنية أو يكون ملحقا به. إيه، فالمراد به هنا ما ليس مثنى ولا أيوة. مجموعا ولا ملحقا به. ملحقا به. يعني المقصود بالمفرد هنا يعني ليس المفرد الواحد الذي يقابله المثنى أو يقابله الجمع أو ما يلحق بهما، يعني إما من الملحقات مثنى مجموع، والجموع أنواع، جمع تكسير وجمع مؤنث سالم وجمع مذكر سالم. هذا الاسم المفرد يقابل ايش؟ ايه، لما تقول مفرد يذهب ذهنك إلى أن الذي يقابل المفرد هو المثنى أو الذي يقابل المفرد هو الجمع. لا، هو ما ليس مثنى ولا مجموعا ولا ملحقا بهما ولا كذلك من الأسماء الخمسة التي هي أبوك وأخوك وأخوك، هذه كلها تعرب بإيش؟ بالحروف ولا تعرب بالحركات. أما الاسم المفرد فهو الذي يعني هل يدل على واحد؟ نعم يدل على واحد، سواء كان هذا الواحد مذكر أو مؤنث، مثل قولك مثل سافرت فاطمة وجاءت هند، هذه مفرد مؤنث كذلك مرفوع. فالاسم المفرد هنا الذي هو مرفوع بالضمة لا بد أن تفهم منه أنه ليس مثنى ولا مجموعا ولا ملحقا بهما ولا من الأسماء الخمسة، سواء كان المراد
به مذكرا أو مؤنثا، سواء كانت الضمة هنا ظاهرة أو مقدرة، هذا اسم مفرد يكون مرفوع بالضمة الظاهرة على آخره. أما جمع التكسير فهو يدل على يعني يدل على أكثر من اثنين أو اثنتين مع تغير صورة المفرد، وهو الأكثر من الجموع. هل هو مفرد؟ ليس مفردا. ما أدري إشكالك. شيخ مو بعد أيوة. يقول المجموع، لما يقول مجموع ولا ملحقا بهما، يعني لا مفردا ولا مجموعة، لا مثنى، لا مثنى ولا مجموعة ولا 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 ملحقا بهما. باحتمال يا شيخ انه يكون اللي يكون على اللي يكون يعني مثلا الملحق اللي هو مثلا اللي يخالف الصورة الأصلية في الجمع مثلا، فيكون مثلا نفس مثلا جمع التكسير اللي يخالف جمع المذكر السالم أو جمع المؤنث السالم. كيف يعني؟ ما المثال؟ هل هذا معناه يعني مثلا الرجال والمؤمنات مثلا؟ المؤمنات جمع مؤنث سالم، أو خلي مذكر سالم أفضل، يعني مثلا المؤمنون مثلا، في المقابل الرجال، يكون المجموع هنا مثاله هو المؤمنون، والملحق أو الملحق بهما اللي هو مثل جمع التكسير سواء مؤنث أو مذكر اللي هو الرجال. ما فهمت. والمعنى يا شيخنا، المعنى كلمة ملحقا بهما، يعني جمع التكسير يعتبر من الملحقات. أي ملحق بالمجموع. لا، جمع التكسير له يعني نوع من المعربات بالحروف وبالضمة في حالة الرفع لوحده. جمع التكسير هو الأكثر كما سبق. الجمع التكسير مرفوع بالضمة، والاسم المفرد مرفوع بالضمة، فجمع التكسير يعني ثاني المرفوعات بالضمة. عندنا جمع المفرد وجمع التكسير وجمع المؤنث السالم وايش؟ الفعل المضارع. كما سبق كلام أن جمع التكسير هو أكثر جموعا، أكثر ما يأتيك جمع التكسير، أكثر حتى من المفرد، لأن الجموع يعني لما ذكر هنا الشارح أنواع التغيير يدل على كثرة الجمع التكسير، يعني جمع التكسير هو الأكثر في الجموع. وجمع التكسير يأتي منه إيش؟ مذكر مؤنث، يشمل مذكر مؤنث، فهذا يعني يجعله كثيرا. أيضا يأتي منه جمع القلة وجمع الكثرة، كله جمع تكسير. الآلات. فهو الأكثر منه. فالاسم المفرد عندنا والجمع التكسير والجمع المؤنث السالم والفعل المضارع. فهذه هي الأربعة يجب أن يعني تحفظها في المرفوعات بالضمة. كما قلت لكم أن الحفظ مهم جدا، يعني الإنسان يجمع بين الحفظ والفهم، فيعينه الحفظ على يعني الاستذكار. ونقف على هذا.